تبت يدا أبي لهب وتب ما غنى عن ماله وما كسب. هاي آية ونزلت بوقت الرسول، وشي أكيد الآية نزلت من غضب. لو ينزل وحي بهذا الزمان كان طق ومات من ضرم الشعب. شكم لهب وحرق شعب العراق وخلى أطفاله زلم كومة حطب. شكم لهب وحرق دم أمهات الشاف المصايب والعجب. شكم يتيم بهالوشاف عيد عمر 10 سنين وبوجه التعب. 10 سنين وبوجه التعب.